يا البنات بنوتات، لاباس؟ كي درتو؟ صحيحه؟ كلشي مزيان؟ يا ربي تكونوا على خير. ان شاء الله راه ما بقى والو العيد كبير، الله يدخلوا علينا بالرزق وتيسير الصحة ان شاء الله، والله يشافي كل مريض، والله يعطينا ربي غير خير ان شاء الله، ربي يسهل على كل واحد باش يفرح وليداتو. كنعرفوا حنا في العيد كيكونوا غير القطيبات، كيكونوا المهم ما كنديروا لا مرقه والو، كنديروا شليضات كنديروا. انا كنوجد واحد، بغيت نوجد معكم الطريقة باش كنوجد انا الزيتون. هاد الزيتون راه يعني من كان الزيتون كتوصيت واحد السيد يجيبو لي، جاب لي quantité كبيرة، وكنشقو وكنديرو في البيدويات. ويعني الا كنت مزروبه راه كنبدل الماء كل مره، ما كنتش مزروبه مرة في السيمانة عاد كنبدل الماء. وانا هاد شنو كندير، كل اللي كنبغي كنهز كل مرة شوية وكنشربو وكناكلو، عاوتاني كتقضي لي quantité صغيرة وكنعاود. شو تبارك الله طاب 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 تبارك الله، واحد الرويحه فيه. دابا شنو كنحتاج باش نصاوب الزيتون؟ عندي هنا علين 4 ديال الزيتون، عندي هنا نص حامضه كبيرة كنقطعها مربعات صغار، شفتوا بكل شيء ديالها، كنحيد خلاص داك الحب ديالو. عندي كاس زيت، كاس ديال الزيت البلدية كبير، عندي هنا معلقه كبيرة ديال الشرموله، كندير هنا كاس ديال الزيت البلدية، كنزيد هاد الشرموله هكا، كنحاول نطلقها مزيان مع الزيت. كنزيد هاد الحامض، كنخلط مزيان، وكنزيد هاد الزيتون هكا، كنبدا نخلط مزيان. شفتوا؟ كنجيب هاد القرعة، انا عندي هاد القرعة بالفيلطاج راه مغسوله مزيان باش كنقدر نتحمل، يعني ما يدخل لا هوا لا ريح لا حتى حاجة للزيتون ديالنا. كنقبض وكندير هاد الزيتون هكا، هانتي شتي؟ كاين اللي كيعصر الحامض، انا ما كنعصروش، كندير غير هاد الطريقة هادي، وهاد الحامض كيطلق الحموضة ديالو في الزيتون. وبصراحة مع الشرموله كيجي زوين، وثقوا بيا غير جربوها، كيجي تبارك الله واحد المذاق فيه رائع. ومع دابا اصلا الزيتون طايب، شفتوا؟ كنديرها هكا، كنسد مزيان، شفتوا؟ وكنديرها في الثلاجة، وكل صباح كنخلطها مزيان ونعاود نحطها. وبصحتكم وراحتكم. بصراحة راه كيجي هاد الزيتون زوين، كنديرو في الطبيصلات وكنزوقو الطبلة ديالنا، كنحطو القطيبات يدخل عليه يجينا شي ضيف اي حاجة، بصراحة كنلقاو ما نحطو. انا بحال هاد المسائل بصراحة ما كتخطانيش من الدار، الحمد لله دائما هادشي كيكون عندي موجود. وبصحتكم وراحتكم، وجربوا على حسابي.